Hello everyone, hello my dear student in first prep. Welcome back in our English day in our program مدرسة على الهواء. أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجنا مدرسة على الهواء مادة اللغة الإنجليزية. Last episode we finished our book New Hello One, lesson 1, 2, 3, 4 in unit 9 and 10. Okay, today inshallah we are going to have our story The Old Man and the Sea. The Old Man and the Sea العجوز والبحر. النهارده إن شاء الله هناخد مع بعض في صورة questions يعني سؤال وإجابة. هناخد معانا الستوري بتاعتنا The Old Man and the Sea يعني العجوز والبحر. Okay, let's start. هناخد الاول المين كاركترز يعني الشخصيات الاساسيه في الستوري. عندنا بس شخصيتين دول اهم شخصيات عندنا في الستوري. نمبر 1 ذا اولد مان اللي هو العجوز اللي هو كان اسمه سانتياغو ده it's an old man وان old fisherman يعني هو صياد عجوز. اوكي he is very poor very poor هو كان فقير جدا. اوكي نمبر 2 مانولين he is a young man he helped كان بيساعد سانتياغو. نمبر 3 السمكة الكبيرة اللي كان اسمها مارلين، وقلنا ان مارلين دي the biggest fish in the sea. يبقى احنا عندنا بس two characters in our story يعني في شخصيتين بس في الستوري بتاعتنا. سانتياغو اللي هو the old man اللي هو الفيشرمان الصياد العجوز اللي عندنا، ونمبر 2 مانولين الشاب اللي هو كان عايش معاه وبيتعلم منه وعايز يبقى معاه وعايز يبقى صياد ماهر زيه. وعندنا السمكة اللي هي كانت بطلة القصة عندنا اللي هي مارلين. اوكي let's start our story The Old Man and the Sea. نمبر 1 بيقول لي ان كاتب القصه هو ارنست هيمنجواي هو مؤلف القصه. مش هناخد بقى معلومات كتيره عن ارنست هيمنجواي، هو كان عايش في ايطالي وفرانس. اوكي ناخد على طول شابتر 1. بيقول لي Why do you think Manolin's parents didn't want him to go fishing with old man? اوكي يعني بيقول لي ليه الوالدين بتوع مانولين ده كان شاب صغير وعايز على طول يبقى مع الاولد مان، كان ليه هم رافضين ان هو يبقى معاه؟ as Santiago is old and doesn't usually catch many fishes يعني ما كانش بيصطاد سمك كتير لانه كان عجوز. what did Santiago and Manolin talk about in the evening؟ كانوا دايما بيتكلموا في ايه؟ بيسبول، كانوا بيتكلموا عن البيسبول and stories about Africa يعني القصص عن أفريقيا. اوكي نمبر 3 why did the old man sail his boat far out to sea؟ يعني ليه كان بيبحر جدا بالسفينة بتاعته بعيد؟ as he needed to catch a big fish. اوكي يبقى شابتر 1 بيكلمني عن ان مانولين كان lived with اوكي مانولين ده الشاب الصغير اللي احنا عارفينه كان دايما مع سانتياغو اللي هو الاولد مان The old man اللي هو old fisherman. نمبر 2 بيقول لي ان هو كان عشان هو very poor and very old كان عجوز جدا، فالparents يعني الوالدين بتوع مانولين didn't want Manolin to go with سانتياغو، ما كانوش عايزينه يروح مع سانتياغو خالص. ليه؟ علشان هو an old man and he can't catch many fish يعني هو راجل عجوز جدا لكن ما كانش بيقدر يصطاد سمك كتير. اوكي ولذلك his parents يعني والديه ما كانوش موافقين ان هو يبقى معاه. نمبر 2 بيقول لي ان مانولين كان عايز يعيش معاه ودايما بيساعده يروح يشتري له الحاجات. بيقول لي ليه بقى الاولد مان ده كان دايما بياخد البوت بتاع بوت يعني مركب، ليه كان بياخدها اوت اوف ذا سي فار اواي بياخدها بعيد جدا تو كاتش ا لوت اوف فيش عشان عايز يصطاد سمك كتير. برضه ليه عايز يصطاد سمك كتير؟ هي از فيري بور هو كان فقير جدا and he wants money. he catches fish هو هيصطاد السمك and sell them هيبيعه to have money. اوكي نمبر 2 بيقول لي what animals did the old man see when he went fishing؟ كان دايما بيشوف ايه؟ دايما بيشوف البيردز يعني الطيور and turtles. اوكي why did Manolin love the old man؟ ليه كان دايما بيحبه؟ as he told him stories and he talked to him about baseball. مانولين ده كان شاب صغير بيحب البيسبول، دايما الاولد مان كان دايما بيحكي له stories and talked about baseball. Number 3 why wasn't the old man afraid when he sailed؟ ليه ما كانش خايف؟ as he knew the sea was his friend. هو كان عارف the sea was his friend
يبقى هنتكلم، بيقول لي ايه هي الحيوانات اللي عشان ده الكويستشن ده دايما بيجي لك، ايه هي الانيمالز اللي الاولد مان كان دايما بيشوفها وهو رايح يصطاد. عندنا البيردز طيور، وهم اللي كانوا بيعرفوه اماكن السمك اللي يصطاد منها. نمبر 2 كان بيشوف كمان التيرتلز، كان بيشوف ايه التيرتلز. بيقول لي ليه مانولين الشاب الصغير ده كان بيحب يبقى دايما مع الاولد مان اللي هو سانتياغو؟ ليه كان بيحب؟ اولا لان هو كان دايما بيحكي له توكد اباوت بيسبول، كان دايما بيحكي له عن البيسبول، وهو مانولين كان بيحب البيسبول. and he told him stories many stories، كان بيحكي له قصص كتير. اوكي. نمبر 3 كان بيقول لي ليه دايما سانتياغو كان حاسس ان هو مش خايف من البحر؟ بيقول لي he considered the sea as a friend، هو كان بيعتبر ان البحر ده as a friend، هو صديق لي، ولذلك he didn't afraid from the sea. اوكي. نكمل مع بعض، احنا لسه في chapter 1. بيقول لي why is it important to help old people؟ ده كان بيجي لنا وجه في كذا امتحان من السنين اللي فاتت. as they sometimes can't do things for themselves، مش بيقدروا يعملوا حاجاتهم لنفسهم، الناس العواجيز يعني. and it's good to help people، ده شيء كويس ان احنا نساعد الناس. خدت بالك هنا دي الصوره دي بتورينا the old man اللي هو سانتياغو and مانولين. ندخل على شابتر 2. كل شابتر 1 كان بس بيعرفني ان سانتياغو he is very poor، وان هو في شاب صغير اسمه مانولين wants to live with سانتياغو and to help him. نمبر 2 كان بيقول لي كمان ان مانولين loves سانتياغو so much because he told him stories، كان بيقول له قصص and talked about baseball. بيقول لك in the evening they talked about stories about Africa، كانوا بيتكلموا عن الرحلات بتاعته about Africa، عن أفريكا and the baseball. برضو بيسبول ده دايما الكويستشن ده بيجي لنا. اوكي. بيقول لي ليه الاولد مان didn't afraid of او afraid from the sea، ليه ما كانش خايف من البحر؟ he is considered sea is as a friend، دايما بيعتبره كصديق ليه، لذلك he didn't afraid of the sea. chapter 2 هم عندنا 4 chapters هناخدهم as a question and answer. chapter 2 بيقول لي why do you think، دي about you بقى، why do you think Santiago wasn't afraid when the fish pulled his boat out to sea؟ هو ما كانش خايف ليه؟ هو القصة بتقول ان هو لما كان بيصطاد فجأة لقى السنارة بتاعته اللي هي الفيشنج لاين بقت تقيلة جدا، فعرف ان هو هيصطاد سمكة معينة وهو بيشد، هي عمالة تشده، ده لان السمكة اللي هو هيصطادها ايه؟ it's the biggest fish in the sea، من اكبر الاسماك في البحر، واسمها مارلين، اسمها سمك المارلين. اوكي. بيقول لي why do you think Santiago wasn't afraid when the fish pulled his boat out to sea؟ ما كانش خايف ليه لما كان حاسس ان السمكه بتشده وبتجذبه لبره؟ he thought the sea was his friend، هو كان حاسس ان هو صديقه and nothing bad would happen، هو مش خايف اصلا من البحر خالص، عارف ان مفيش حاجه هتحصل. why did the old man think about Manolin as he felt sad and lonely؟ اولا انا قلت لك في شابتر نمبر 1 his parents اللي هو Manolin's parents refused that Manolin go with Santiago، كان والدين اللي هم بتوع مانولين كانوا دايما رافضين ان هو يروح لسانتياغو. ليه؟ عشان هو كان old man and he can't catch، ما كانش بيقدر يصطاد سمك كتير عشان هو كان راجل عجوز. طب هو لما راح الرحله الاخيره دي ليه اللي هيصطاد فيها سمك المارلين، ليه كان حاسس ان هو حزين؟ او كان ايه شعوره تجاه مانولين؟ هو حاسس ان هو sad and lonely، حاسس ان هو sad، ان هو حزين and lonely، وحيد، لان هو كان دايما متعود ان مانولين ده his friend، كان صديقه على الرغم من فرق السن، ان هو كبير، سانتياغو ده is old man، كان راجل عجوز، and مانولين is young يعني شاب صغير، لكن هو كان بيعتبره as his friend، صديقه. لما راح اخر مره علشان يصطاد، اخر مره لما راح فيها اللي اصطاد فيها سمكه المارلين the biggest fish in the sea، اكبر سمكه في البحر، سمك المارلين، هي اسمها كده in Arabic and in English. كل اللي حس بيه his feeling كان شعوره تجاه مانولين اللي هو ان هو كان sad and feel lonely، كان حاسس ان هو يشعر بالوحده لان هو مش مع صديقه. اوكي. لسه احنا في chapter 2. If the old man thought the fish was wonderful, why did he want to catch it؟ ليه كان عايز يصطادها؟ As he was poor، هو كان فقير and he needed to catch this fish to make money أو to earn money. okay, to earn money. يبقى عندي as he was poor، هو كان فقير and he needed to catch this fish، كان عايز يصطاد السمكة دي to make money أو to earn money. okay. If the old man thought the fish was wonderful,
Why did he want to catch؟ احنا قلنا as he was poor، ده نفس الquestion متكرر، and he needed to catch these fish to make money. Okay. How do you feel about the fish? Do you want Santiago to catch it؟ لما يقول لك what's your opinion أو what do you think أو how do you feel كلها about yourself، يبقى اكتب رأيك، قول له I think كذا أو in my opinion يعني أنا في رأيي كذا. هقول له yes as Santiago was poor، هي سمكة رائعة فعلا wonderful، لكن أنا شايف إن Santiago is an old man and he is very poor. بيقول لك as Santiago was poor and this fish would make him money، يعني هتخليه يعمل فلوس كتير علشان هي the biggest fish in the sea، أكبر سمكة في البحر. Okay. Do you think a fisherman's life is easy؟ ده السؤال ده كل سنة بيجي. هل تعتقد إن حياة الصيادين fisherman أو الصياد is easy؟ هل هي سهلة؟ Why and why not؟ لو أنت هتقول yes it's easy إن هي سهلة حياة الصيادين، هتقول له ليه؟ ولو قلت له no هتقول له ليه؟ أنا طبعا حاسة إن هي طبعا إيه in my opinion it's very difficult، صعبة جدا. ليه؟ as he has to work very long hours away from home، بيشتغل ساعات كتيرة and he works in different weather، يعني هو دايما بيشتغل في الطقس المختلف. اوكي so he works in trouble، يعني دايما he works in troubles يعني بيشتغل in problems and troubles يعني بيشتغل في المتاعب and he works in many or a lot of weather kinds of weather، كل انواع الطقس، لو كان في storm، لو كان في wind، storm يعني عاصفه، wind يعني رياح، raining، hot، sunny and so on، يبقى he works in all kinds of weather، كل انواع الطقس. he must go away from his house for a long time، بيقعد كتير اوقات كتيره بعيد عن بيته. so its life was very difficult او is very difficult. اعتقد ان حياه الفيشرمان الصيادين is very difficult not easy. okay. بيقول لي chapter 3 why did the old man wake up؟ why old؟ هو كان تعبان جدا. احنا طبعا جايبين الكويستشنز هنا، طبعا مش جايبين تسلسل القصه، احنا جايبينها بس بالايه as a question and answer. بيقول لي why did the old man wake up؟ هو استيقظ ليه؟ اولا هو قعد كذا يوم ما ينامش من التعب عشان هو كان بيحاول يصطاد السمكه ويحاول يطلعها فوق على البوت بتاعته المركب، لكن هي في الاخر ما قدرش طبعا عليها فخلاها ورا البوت behind the boat. بيقول لي as the fish was swimming fast، السمكة بتجري بسرعة جدا and jumping out of the water، هو دلوقتي حس بحركتها علشان كده هو wakes up يعني استيقظ منه. اوكي or woke up في الباست. بيقول لي how did the old man cut his hand؟ how old the old man cut his hand؟ ايديه اتعورت ازاي؟ بيقول لي because the fish was pulling on the fishing line very hard، هو بيحاول fishing line اللي هي قصده بيها السناره، هو بيحاول يشد السمكه جامد وهي بتحاول تشده لغايه ما ايديه hurts، يعني cut his hand يعني ايديه اللي هو الهاند الكف بتاعه اتعور من كتر ما هو بيشدها، طبعا هي تقيله جدا وهي كمان pulled the fisherman، هي عماله تشده وهو بيحاول يشدها so his hand cut يعني ايه اصيبت او اتعورت. اوكي how did he know the fish was getting tired؟ How did he know the fish was getting tired؟ هو عارف منين ان السمكه نفسها تعبت، هو كمان تعب معاها جدا، لكن هو اكتشف فتره كده او في وقت معين كده ان السمكه is getting tired يعني حست ان هي تعبانه. It was swimming around the boat، ابتدت تتحرك حركه مش طبيعيه around the boat حوالين البوت يعني المركب. يبقى شابتر 3 بيكلمني على ان مانولين فضل فتره طويله يحاول يصطاد السمكه كاتش ذا مارلين اللي هي ذا بيجست فيش ان ذا سي، اكبر سمكه في البحر، حاول يصطادها كتير لدرجه ان هو قعد كذا يوم اللي هو 2 نايتس يعني ليلتين ما ينامش خالص. وبعدين هو لما ابتدى يتعب وينام wakes up يعني استيقظ من النوم. ليه؟ لان كان في حركه سريعه للسمكه من ايه من حوالين البوت بتاعته around the boat. بيقول لي هو عارف منين ان السمكه دي getting tired يعني هي اصبحت متعبه هي كمان زيه. بيقول لي ان هي ابتدت تتحرك حركات عشوائيه around the boat، ابتدت تتحرك بسرعه around the boat so it was tired، هي كانت تعبانه جدا. يبقى احنا عرفنا ان من كتر ما هو pulled the fishing line، قلنا كلمه fishing line اللي هي السناره يعني pulled the fishing line
with the marlin. هو بيحاول يشدها، هي خلاص شبكت في السنارة، بيحاول يشدها لكن هي it's very heavy، تقيلة جدا عليه. طبعا he is very old man، هو راجل عجوز جدا، بس هو كان strong and patient. والكويستشن ده دايما بيتكرر. يعني ايه patient؟ يعني كان رجل صبور. and he is very strong and clever fisherman. يعني هو كان fisherman يعني صياد، كان clever fisherman كان صياد ماهر، and strong كان قوي، and he is very patient كان صبور جدا. اوكي، هنا بيقول لي ان his hand cut يعني اصيبت او اتعورت. يعني لما كنا بناخدها زمان his hand hurts يعني كانت بتوجع. هنا بيقول لي ان هي cut يعني اصيبت. ليه؟ من كتر ما هو بيحاول pulled the fishing line، بيحاول يشد السناره، and the marlin السمكه كمان trying to pull the fishing line، هي بتحاول تشد قدامه وهي تقيله جدا، عشان كده his hand cut. اوكي، عندي كويستشن كمان بيقول لي what part of the fish did he see؟ ايه الجزء اللي شافه من السمكه لما جه يصطادها؟ its tail يعني الديل بتاعها. cool. why did the old man pull the fish behind the boat؟ ليه كان بيجيبها behind the boat يعني ورا المركب بتاعته؟ as he couldn't put it into the boat، هو طبعا مش قادر يشيلها ويحطها on the boat، so he pulled the fish behind the boat. يبقى هو بيقول لي question مهم جدا. اولا بيقول لي what part did the old man see in the fish؟ اوكي، شاف ايه الجزء اللي شافه منها؟ its tail يعني الايه الديل بتاعها. question تاني دايما بيجي على فكره، وكان بيجي السنين اللي فاتت، بيقول لي ليه الاولد مان put or pulled the marlin behind the boat؟ يعني ليه حطها behind the boat ورا المركب بتاعه؟ because it's very heavy and he can't put it into the boat، مش قادر طبعا يشيلها عشان هي it's very heavy كانت تقيله جدا، and he is very old. هو كمان حاول يشيلها كتير لكن هو ما قدرش، عشان كده هو he pulled the marlin او he pulled the fish behind the boat، قعد يجرها لغايه ما وصلها behind، حطها ورا المركب. اوكي، when did the first shark swim towards the boat؟ اول shark يعني سمك القرش طبعا، اول سمكه جت امتى؟ towards the boat تجاه المركب، while he was sailing home، لما خلاص هو هيبتدي يبحر للبيت، خلاص هو اصطاده فرحان جدا ان هو اصطاد سمكه كبيره زي المارلين، هو هيبتدى starting to sail to home at home. اوكي، في الاخر ايه اللي حصل؟ الشاركس saw marlin and the old man، سمك القرش شافهم علشان كده اتجه ليهم. اوكي، what did the sharks do to the fish؟ they ate the fish. اوكي، طب انا عايزه اقول حاجه. يبقى هنا كان الاولد مان اللي هو سانتياغو احنا عندنا بس just two main characters يعني شخصيتين رئيسيتين اللي هو سانتياغو ومانولين. حتى سانتياغو هو كان الاساس في القصه، سانتياغو اللي هو the old man او the old fisherman الصياد العجوز. ايه اللي حصل؟ the old man catch the marlin، هي it's the biggest fish in the sea، هو اصطاد سمكه كبيره لكن it's very heavy، he can't put او he couldn't in the past he couldn't put into the boat، مش قادر يحطها على المركب، so he pulled the marlin behind the boat. طب ايه اللي حصل بعد كده؟ هو he started to sail to home او at home. ايه اللي حصل بعد كده؟ sharks saw them، الشاركس اللي هم اسماك القرش، شارك يعني سمك القرش، saw them شافوهم، so go towards them and ate the marlin. اللي حصل فيها ate the marlin. كان بيسألني بيقول لي how many sharks ate the marlin؟ كم عدد أسماك القرش اللي أكلت سمكة المارلين؟ هم كانوا 8 sharks ate the marlin. 8 الأولانية اللي هي number 8 الثانية اللي هي الباست بتاع eat، يبقى 8 أسماك قرش هم اللي أكلوا المارلين من سانتياغو لما شافوهم when they sailing home، لما كانوا متجهين وبيبحروا للبيت، خلاص هيروح، هو اصطاد caught the fish and he sailing home، كان متوجه للبيت، لكن الشاركس saw them شافوهم، so they go toward them and ate the marlin. Okay, how many sharks did the old man kill؟ كم شارك هم كمان اكلوا المارلين؟ هم 8، احنا لسه قايلين 8 اسماك قرش. Okay, you are half a fish, he said. Fish that you were, I'm sorry that I went out to sea. I ruined us both, but we have killed many sharks, you and I, and ruined many others.
ruined يعني هو أتلفهم أو دمرهم أو قتلهم. يعني هنا هو كان بيتكلم مع سمكة. he was very sad. هو كان حزين جدا ان السمكة اللي هو اصطادها اللي هي المارلين ان حد اكلها منه، بالاخص ان هو كان سبب، لان هو بيقول لها انا اللي اصطادتك وانا اللي كنت هاخدك للبيت. so I'm sorry يعني. why did the old man talk to the fish؟ كان بيتكلم معها ليه؟ as he thought it was his friend. هو كمان he feels يعني كان بيشعر ان lonely، ان هو يشعر بالوحده عشان مانولين ما كانش معاه. the best friend، مانولين ده الشاب الصغير اللي كان معاه، ده البيست فريند، صديقه ما كانش معاه. so he talked to the marlin، كان بيتكلم مع السمكه. he was very sad and lonely. he feels lonely، هو كان بيشعر ان هو lonely يعني وحيد. so he talked to the fish، هو كان زعلان جدا. هو طبعا قتل كتير من سمك القرش، لكن كان بعد سمك القرش ما اكل المارلين بتاعته. واحنا قلنا 8 sharks يعني 8 اسماك قرش ate المارلين. so he was so sad and very tired. Okay, why did he say fish you were as sharks ate from it? Okay, why did he say؟ هو اللي قال لها fish you were، قال لها كده as sharks عشان اسماء القرش ate from it، اكلتها لغايه ما بقت skeleton. skeleton يعني skeleton يعني بقت هيكل عظمي. Okay, why he was sorry that he went far out to sea؟ ليه بقى حس بالأسف؟ sorry، حس بالأسف والحزن لأن هو بعيد far out to sea. when he went far out to sea the sharks saw him and ate his fish. هو كان يشعر بالحزن أو بالأسف إن هو بعد كتير عن البحر، ولذلك الشاركس أسماك القرش saw them أو saw him and ate his fish، وأكلوا السمكة بتاعته. Okay. Why did he think that he ruined them both؟ ليه كان حاسس ان هو اتلفهم دمرهم؟ as he hasn't got a fish to sell and his fish did. ماتت السمكة بتاعته ماتت. Okay. Are you happy that the old man killed the sharks؟ Yes, because they were eating his fish. هو كان very strong. he was very strong. انا قايله لك ان هو he is very very old. هو كان عجوز جدا but he is very strong. كان قوي جدا. Okay. Do you think the old man was a good fisherman؟ Why not؟ طبعا sure yes. هو في الستوري كمان بيقول لك كده yes as he caught a big fish and killed 8 sharks. هو قتل ال 8 sharks and he كمان هو he was very patient، كان صبور جدا and he's very clever كان ماهر. so he caught a fish like marlin. The last question. Do you think the old man will stop fishing؟ Why not؟ I think no as he doesn't like losing. هو مش بيحب الخسارة خالص. He was great and clever and patient and strong. Our story consists of 4 chapters. So today we had 3 chapters. 3 chapters. Chapter 1 كان بيعرف لي بالمين characters اللي هم سانتياغو the old fisherman الصياد العجوز. Number 2 Madeline the young man who loves Santiago very much and wanted to be a fisherman like him. كان عايز يبقى صياد زيه. ونمبر 3 المين كاركتر معانا كانت سمكة المارلين the biggest fish in the sea. خدنا حاجات كتيرة النهاردة. اتكلمنا كمان عن how do you feel about Marlin, how do you feel about Santiago and how do you feel about Manolin. كان دايما بيقول لي ان سانتياغو feels lonely، كان بيشعر بالوحدة and sad because he wasn't with Manolin، ما كانش معاه مانولين. قال لي كمان ان هو patient and he is very clever and strong. كان strong جدا، هو كان بيحاول جدا. he cut his hand، هو قطع ايديه او اتعورت ايديه because he wants to pull the fish، حاول كتير يشدها to put it into the boat، بيحاول يحطها على المركب but he couldn't، هو ما كانش قادر. so he put it or pulled it and put it behind the boat، حطها ورا المركب but للأسف 8 sharks saw them، شافوهم. so 8 sharks ate marlin، أكلت السمكة مارلين. أوكي. قلنا كمان في حاجة كانت مهمة جدا، كنا بنتكلم بيقول لك هل تعتقد ان هو هيبطل صيد؟ no. he's very patient and he doesn't like losing، مش بيحب الخسارة. اوكي. وكان بيقول لي كده do you think the fisherman's life حياتهم is easy؟ هل هي كانت سهلة or difficult؟ it was very difficult. they must be in
different weather يعني كانوا في طقس مختلف دايما، يعني ممكن يبقى فيه storm، يبقى فيه wind، raining، hot، sunny and so on. اوكي احنا خلصنا مع بعض كده ال 3 chapters، just one chapter left، فاضل لنا chapter واحد. thanks for your time. احنا خلصنا الحلقة معاكم. next Tuesday ان شاء الله we'll continue the chapter 4 in our story The Old Man and the Sea. Thanks for your time. Thank you and goodbye. Wish you good luck.